لكم بيت الرعب، هذا بيت الشبح روفائيل. هذا يوميا اجي يمه يعطيني اكل. شبح، ها شلونك يا شبح؟ زين؟ السلام عليكم. انا جوعان يا شبح، انا هنا قاعد هنا بهالغابة وضايع، تعطيني يم يم؟ ايه شكرا. هاي ببلاش لا تريد فلوس؟ ألوف. تريد فلوس؟ هاك هاي فلوس، هاك هاي فلوس. ها. وانطيني بعد، ايه انطيني بعد اكل. شكرا. هاي سندويشه مال بيض؟ ايه. واللخ شنو هذه؟ أمي. ها هاي مال فرماج مال جبن. بي. ها هاي بيش هذه؟ ها؟ هاي بيش؟ ايش قد فلوس؟ فلوس. ايش قد فلوس؟ 5؟ ايه. 5. 5 يورو. ايه. انت تبيع غالي يا شبح. ايه. يمكن انت وحدك بالغابة ماكو احد، مو؟ ايه. ماكو احد هنا، وحدك بالغابة. بابا. بابا. بعد هم تعطيني؟ ايه. واو، هاك هاي 10 يورو. يلا شكرا يا شبح، السلام عليكم. اجيك باكر، okay؟ ما تخوف احد. لا. يلا bye bye. سوي like، قول لهم سوي like وتعالوا يمي.